بدون فرن وباربع مكونات برك. رواحو نديرو حلوى من الزمن الجميل، حلوة la roche. ما كاش فينا اللي ما كانش يحبها، تجي بزاف بنينه. لو كان تحضروها نهار العيد حتخلص في دقيقتها من قوة بنتها. عندي لهنا paquet gâteau، انا خيرت هذا تاع مون اللي يجي fourré ب la vanille. هذاك le fourrage تاع la vanille حيزيد له واحد البنه بزاف هايلة. نرحيه، نحطو في اناء، نضيف عليه كيله تاع la feuilletine وحوالي 100 غرام تاع la margarine اللي كنت ذوبتها. نخلطهم كامل هاد المكونات حتى يتخلطوا لي مليح. من بعد نروح نلايم الخليط تاعي بكريمه البندق المحمص. هنا الخليط تاعكم كي تلايموه خلوه ما طري ما يابس هكا باش الكاطو تاعكم يجيكم مليح، ما تخلوش جاري وما تخلوش ثاني يابس. نشكلهم كرات حوالي 30 غرام في كل كرة. تقدروا ديروا عينكم هي ميزانكم، كما تقدروا توزنوهم خير باش يجوكم على حبه. هنا كنت درت glaçage Ferrero، دوبت كمية تاع الشوكولا على حمام مائي، من بعد ضفت لها مكسرات اللي كنت رحيتهم في الخشين. انا درت كمية تاع الجوز، ومن بعد نروح نقلاصي الحبيبات تاعي تاع la roche، ومن بعد نخليهم ينشفوا. نحي هذيك الشوكولا الزايدة كامل اللي تخرج على الاطراف، نحطهم في لي كيسات ونقدمهم. واش نقول لكم، جاو بزاف بنان، لازم تجربوهم.